ما بين المتحف المصري القديم والمتحف المصري الجديد، وليه هيتم نقل المتحف المصري مش توسعته، وايه قصة وبداية المتحف القديم، وايه مصير المتحف في وسط البلد بعد ما يتم افتتاح المتحف المصري الكبير. بيقع المتحف المصري القديم بميدان التحرير بقلب القاهرة منذ عام 1906، وبيحتوي معرض المتحف على 136 ألف أثر فرعوني. وبدأت قصة تأسيس المتحف مع الاهتمام العالمي الكبير بالآثار المصرية بعد فك رموز حجر رشيد على يد العالم الفرنسي شامبليون. وكانت النواة الأولى للمتحف ببيت صغير عند بركة الأزبكية القديمة، وده لما أمر محمد علي باشا بتسجيل الآثار المصرية لغرض حمايتها من السرقة ونقل كل الآثار القيمة إلى متحف الأزبكية، وده كان سنة 1835. لكن للأسف بعد وفاة محمد علي باشا عادت سرقة الآثار مرة تانية، وفي عام 1858 تم تعيين ماريت كأول مأمور لإشغال العاديات اللي دلوقتي زي رئيس مصلحة الآثار، واللي شاف إن هو لابد من وجود إدارة ومتحف للآثار، وعلشان كده قام باختيار منطقة بولاق لإنشاء أول متحف للآثار المصرية. وتم نقل الآثار من متحف الأزبكية إلى متحف بولاق. وفي عام 1878 حدث ارتفاع شديد قوي في فيضان النيل اللي تسبب في غرق متحف بولاق وضياع بعض محتوياته. في عام 1890 زادت مجموعات متحف بولاق فتم نقلها إلى سراي الجيزة، ولما جاء العالم دي مورجان رئيس للمصلحة والمتحف قام بإعادة تنسيق هذه المجموعات في المتحف الجديد اللي اتعرف ساعتها باسم متحف الجيزة. وبعدها جاء ماسبيرو عشان يمسك المصلحة والمتحف سنة 1899. وفي عام 1902 قام بنقل كل الآثار إلى المبنى الحالي الموجود في ميدان التحرير اللي قام بتصميمه المهندس الفرنسي مارسيل دورونو. وتم تصميم المتحف بأن تكون القاعات الداخلية واسعة جدا وجدرانه عالية، ويدخل الضوء الطبيعي من خلال ألواح الزجاج الموجودة في السقف ومن الشبابيك الموجودة بالدور الأرضي. أما صالة المتحف الوسطى فهي أعلى جزء من الداخل، حيث عرضت فيها الآثار زي ما كانت موجودة في المعابد القديمة، وقد روع في تصميم المبنى أنه يضم أي توسعات مستقبلية. وفي ظل أعمال التطوير اللي بتقوم بيها الدولة المصرية قررت تغيير اسمه إلى المتحف المصري الكبير، ونقله من وسط العاصمة المصرية إلى محافظة الجيزة إلى جانب الأهرامات اللي منتظر يكون افتتاحه خلال شهر يونيو 2020. تم بناء المتحف المصري الكبير في موقع مميز على الهضبة الصحراوية ليتيح الفرصة لزائري المتحف من مشاهدة الأهرامات الثلاثة من خلال الحائط الزجاجي الموجود بالمتحف. وتم تصميم المتحف ليكون أكبر متحف للآثار في العالم، بتبلغ مساحته حوالي 500 ألف متر مربع، وسيحتوي على أكثر من 100 ألف قطعة أثرية من العصور الفرعونية واليونانية والرومانية. السؤال المهم، ليه عملنا متحف جديد وما عملناش توسعة للقديم؟ ده عشان خطة الدولة لتطوير قطاع السياحة عملت المتحف بالقرب من الأهرامات، وده هيوفر وقت كتير قوي على السائح. بدل من الانتقال من موقع الأهرامات إلى المتحف القديم في وسط البلد هيكون كله في مكان واحد. ده غير طبعا مطار سفنكس اللي اتعمل عشان يخدم رحلات الشارتر وينزل السائح في يوم واحد يشوف الأهرامات والمتحف، وكل ده لجذب أعداد أكتر من السائحين لمصر. وبيبدأ مسار الزائر للمتحف برؤية ميدان المسلة اللي بيعرض فيه أول مسلة معلقة بالعالم. بعدها على طول بتدخل على الدرج العظيم أو القاعة الرئيسية اللي بتشوف فيها تمثال رمسيس الثاني، ودي هتكون أكبر القاعات الموجودة في المتحف اللي بيعرض فيها أكبر القطع الأثرية الموجودة في مصر. وبيضم المتحف قاعات متعددة، من أبرزها قاعة الملك توت عنخ آمون اللي بتضم كنوز الملك مجتمعة لأول مرة، ومكتبة للكتب النادرة ومخازن الآثار، ومبنى المؤتمرات اللي بيضم قاعة ثلاثية الأبعاد، ومركز ثقافي وساحة مطاعم رئيسية، وممشى تجاري ومحلات تجارية. افتتاح المتحف المصري الكبير هيكون الأكبر في تاريخ مصر، وبيحظى باهتمام عالمي، وهيتم دعوة جميع ملوك ورؤساء الدول في العالم عشان تكون أكبر دعاية للسياحة في مصر.